هاي فايف. جود جيرل. كراميلا ستوب. ست. جود جيرل. لا. ستي. اوكي. ويت. يلا كل. جود جيرل. برافو. مساء الفل، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد على قناه دوكسولوجي. معاكم وليد علاء وكراميلا. النهارده هنتكلم اولا عن طريقه تقديم الوجبه للكلب، وازاي الطريقه الصحيحه علشان احافظ ان كلبي يفضل مطيع وما يحصلش منه هرجله او حماس زياده او بهدله وقت الاكل. اوكي. وكمان هنجرب الكوماندز في وقت حماس الاكل، وده شيء مهم قوي وهنتكلم على فوائده دلوقتي حالا واحنا بندي الكراميلا الاكل. اولا طريقه تقديم الوجبه للكلب. لازم عشان اقدم لكلبي وجبته يكون كلبي قاعد في وضع ثبات، واول حاجه بعملها اعلم الكلب. اوكي حاضر. واول حاجه بعملها بعلم الكلب ان هو ياكل بعمق او ياكل بعد اوكي، زي ما هنشوف دلوقتي. ستوب. طيب دلوقتي في خلال اللحظه دي هي دلوقتي عندها حاله حماس وعايزه تاكل بشكل قوي. ستوب. ست. لا. زي ما احنا شايفين هيبدا بقى الهرجله والتنطيط يحصل. اوكي. طيب في الحاله دي انا بعمل ايه؟ بحاول كل مره بقدم فيها الوجبه لكلبي ستوب. لا. ستوب. جود جيرل. لا. بحاول كل وجبه اقدمها لكلبي الود عليها شويه كوماندز، 2 او 3 كوماندز، امرين او ثلاثه. كراميلا ستوب. ستي. كل وجبه الود عليها امرين او ثلاثه. كراميلا في مراحل التعليم دلوقتي، هي لسه ما تعرفش الموضوع بشكل ثابت ولذلك هي مش ثابته قدام طبق الاكل. كراميلا ستوب. ست. جود جيرل. لا. ستي. اوكي. ويت. اللي انا بعمله دلوقتي مفيد في ايه؟ بيخلي كلبي حتى في اقوى حالات حماسه مطيع وبيسمع الكلام وودنه مركزه معايا كويس قوي. ببدا قبل ما اديله الاوكي كراميلا لا، قبل ما ادي الكراميلا الاوكي بتاع الاكل ستوب. ست. جود جيرل. قبل ما ادي الكراميلا الاوكي بتاع الاكل ابدا الود عليها 2 او 3 كوماندز زي ما انا عملت كده. قلت لها ست، وقلت لها ستوب، وقلت لها ستي، اكتر من كوماند. طول ما هي بتسمع الحاجات دي ابدا انا على طول اديها الاوكي على الاكل. يلا كل. جود جيرل. برافو. جود جيرل. برافو عليك. طيب بستفيد بايه؟ ان انا الود على كلبي مره واثنين وثلاثه كوماندز قبل وقت الوجبه او قبل ما اديله الاوكي على الوجبه بتاعته. الاستفاده الوحيده ان انا بحاول كلبي يبقى دايما ديسيبلين ومتربي، حتى حالات الحماس دي ما بتاثرش عليه تاثير سلبي في الكوماندز او في الاوامر او في الطاعه اللي هو بيديهاني وقت ما بديله امر معين. ودي حاجه مهمه جدا. فانا بحاول دايما اكرر اوامر الطاعه في الاوقات الاتيه. وقت الوجبه بحاول اكررها قبل ما اديله الاوكي على الاكل. لو في قطط حواليا بحاول اتست واجرب اوامر الطاعه في حالات حماس زي دي. لو في كلاب تانية او حيوانات تانية حواليا بحاول برضو اعمل نفس الموضوع. في حاله الكلاب الاشقيه الاجتماعيه قوي بحاول في وجود اصدقاء ليا او ناس عندي دايما احاول الود نفس الموضوع عليه. تمام. كراميلا شقيه جدا في وجود ناس. هنشوف في الحلقات اللي جايه كراميلا لما هنبدا نعلمها تهدى في وجود الناس وما تتنططش عليهم وما تعملش هم وتبهدل هدومهم زي ما عاده هي بتعمل. نشوف في الفيديوهات اللي جايه ازاي دي حاجه هنقدر نسيطر عليها وازاي هنعلمها الهدوء والادب بشكل عام. هاي فايف. جود جيرل. برافو عليك. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب على قناه دوكسولوجي ووليد علاء على اليوتيوب، وما تنسوش تعملوا لايك وفولو على قناه التيك توك دوكسولوجي وعلى الفيسبوك والانستجرام دوكسولوجي. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي على خير. مع السلامه.